अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बिस्मा है। इस वक्त हम कल तबलीग स्कूल में खड़े। جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ذا منتهى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور